السلام عليكم et bonjour à tout le monde. اليوم راني خدمت البراج بالتمر ال fraîche، تمر fraîche، ماشي تمر هذاك، تمر انا صنعته. Voilà, aujourd'hui j'ai préparé le براج et bon appétit à tout le monde et merci à tout le cœur. Merci beaucoup beaucoup à tout le monde. صحيتو، ربي يخليكم كاع et merci et bon appétit à tout. ها صباح الخير عليكم، السلامة، كي راكم؟ اليوم غادي ندير شوية البراج. هاني درت السميد moyen 3، ودرت هذا، درت الزيت، درت شوية سمن وشوية زيت، voilà، ودرت شوية ملح، وغادي ندير التمر هذا اللي صنعته. التمر انا صنعته هذا، راني راه طري وكل شيء. وغادي ندير جوج مغارف تاع عسل من هذا l'hume de miel، غادي ندير منه زوج مغارف. ايوا غادي ندير البراج اليوم ان شاء الله. هيا à tout à l'heure. ها خياتي، ها راني نطيب فيهم، هاني طيبتهم كاع، هاني كاع هادو طيبتهم وجدتهم. ها vraiment شابين شابين بزاف بزاف بزاف. درتهم بالتمر ال fraîche، ما درتش تمر انا صنعته fraîche. انا نحبهم بالتمر fraîche، نحبهم بالتمر fraîche. هاني كملتهم. ها هم البراج. خدمهم كيما صحاب الشاويه. هاني كملتهم اليوم من الصباح راني معاهم، هاني كملتهم. هيا صحتكم.